هاي، ازيكم كلكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بالف خير. اهلا بيكم في قناه بيت مارو. يا ريت تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب في القناه وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل فيديوهاتي الجديده، واعملوا لايك الفيديو ده كمان، واشتركوا في صفحتي وجروبي الرسمي على الفيسبوك بنفس اسم القناه بيت مارو ماروز هوم، وصفحتي على انستجرام بنفس اسم القناه. واعملوا لايك الفيديو ده كمان، ويلا بينا نبتدي فيديو النهارده ووصفه النهارده هنعمل وصفه جميله جدا جدا، الاطفال بيحبوها جدا. تمام، وحلوه وتغيير عن الطبيخ، تغيير عن اي اكل، مكرونات رز. لا، احنا نغير النهارده، هنعمل مع بعض الفطيره التركيه. المقادير سهله جدا جدا، مش محتاجه، بجد موجوده في كل بيت. معايا هنا كوبايه ونص لبن، دي كوبايه كبيره فانا مليها بس، لكن لو كوبايه مج زي دي تبقى كوبايه ونص لبن. تمام، هنحطها في البوله. ومعايا عليها كيس خميره، على فكره كوبايه ونص لبن دول دافيين. الخميره دي احسن نوع خميره انا جربتها. تمام، وعامله انا فيديو عن احسن حاجه في المعجنات، هحط لكم اللينك بتاعه في صندوق الوصف. تمام، ومعايا معلقه سكر، معلقه كده سكر. تمام، وهقلب المكونات دي كلها مع بعض. تمام، وهسيبهم يخمروا قد 10 دقايق كده لحد ما اللبن يعمل ريمه من فوق اللي هي الخميره. كده اعرف ان الخميره بتاعتي شغاله، واكمل الخطوات مع بعض. على فكره الخطوات سهله جدا. المقادير اللي انا هقولها لكم دي انا هعمل بيها فطيره كبيره وفطيره صغيره. لو عايزين فطيرتين كبار يبقى تشتغلوا بكوبايتين لبن، تضاعفوا الكميه. خلوا الاساس كوبايه، يعني كوبايه لبن لفطيره. عايزين تضاعفوا بقى فطيرتين تلاتة تضاعفوا الكميه. تمام، انا هسيبها تخمر، بعد كده نرجع مع بعض. بصوا عامله الريمه ازاي. كده الخميره شغاله معايا كويس. هحط دلوقتي ربع كوبايه زيت، ورشه ملح صغيره. هقلب الكلام ده في بعض، بعد كده هنزل بالدقيق. سهله جدا، مش محتاجه اي حاجه. انا عملت كوبايه ونص لبن، هحط عليهم كوبايه ونص دقيق. هعمل كده بالمعلقه الاول، بعد كده هعجن بايدي. لو حسيت ان هي محتاجه دقيق تاني هحط عادي، لان النوع دي بيختلف، في دقيق بيشرب السوائل ودقيق لا، وغالبا انا هنا هحتاج. ممكن احط نص كوبايه دقيق تاني. هبتدي اعجن بايدي بقى. تمام، عشان احس بالعجينه، العجينه هتبقى طريه. تمام، هتتلم معايا بس هتبقى طريه. افضل اعجن فيها كويس لحد ما تلم معايا.
فضلت اعجن فيها لحد ما منظرها بقى كده تمام. هسيبها تخمر نص ساعه وبعد كده هنبتدي شغل فيها، وهنعمل مع بعض الحشوه. دلوقتي انا هحشيها شاورما لحمه، ممكن شاورما فراخ، ممكن اي حاجه انتوا تحبوها، سجق، هوت دوج، اي حاجه. تمام. هسيبها تخمر ونرجع مع بعض تاني، وتعالوا نعمل مع بعض حشوه الشاورما. هنعمل دلوقتي حشوة الفطيرة التركية. بصوا، بتجيبوا اللحمة من عند الجزار، قولي له قطعها لي شاورما، بتبقى بالمنظر ده. تمام. ده معايا نص كيلو، هحط عليه ايه؟ معلقة كبيرة بصل بودر، معلقة كبيرة توم بودر، معلقة كمون، معلقة 7 بهارات. تمام. وهحط رشة جوز الطيب، وهحط 3 معالق خل. ده اول معلقة، تاني معلقة، تالت معلقة. بس كده، وهقلب الكلام ده كله في بعضه. معايا هنا معلقه زبده على النار. تمام. الشاورما انا سبتها في التتبيله بتاعتها اللي عملناها مع بعض في التلاجة نص ساعه، مش اكتر. هي دي. اعملوا الشاورما بالطريقه دي تحفه. انا هحشي بيها الفطيره التركيه. تمام. لو انتوا حابين تعملوا سندوتشات عادي اعملوها بالطريقه دي، بتبقى طعمها تحفه. وهنعمل معاها سلطه الطحينه موجوده على القناه، هحط لكم اللينك بتاعها في صندوق الوصف. بتبقى تحفه قوي مع الشاورما. انا بسيح الزبده الاول، لازم تسيح كلها. فردوها كده في الطاسه عشان ما تبقاش فوق بعض، عشان حراره تتوزع صح. نخلي النار متوسطه، لا عاليه قوي ولا واطيه قوي. هتلاقوا الشاورما نزلت ميتها، هنسيبها على النار لحد ما تتشرب ميتها كلها وتبتدي تتشوح. شايفين شربت الميه ازاي؟ كده هي طابت. تمام. هبتدي انزل بالبصل شرايح، والطماطم، وفلفليه كده سبايسي. خمس دقايق بالظبط، انا مش عايزه الخضار ده يدبل جامد. تمام. وهطفيه، هحط رشه بقدونس قبل ما اطفيه. كده تمام. انا هطفي عليها، احط لها رشه بقدونس. تمام. وهطفي. بصوا العجينه خمرت ازاي. تمام. هقسمها ل4 كور، 2 كبار و2 صغيرين، لان انا هعمل واحده كبيره وواحده صغيره. بنفض منها الهواء بتاع الخميره. بعد كده هاخد كوره كده، كوره كبيره،
تمام. وبفرد دقيق على الرخامة علشان افرد كويس. تمام. فردتها في الصينيه، والصينيه مدهونه زبده. دي شاورما اللحم اللي عملتها. بفردها كده. وهحط عليها شويه جبنه موتزاريلا، ممكن تحطوا اي نوع جبنه انتوا بتحبوه. دي جبنه موتزاريلا سايبه، انا بجيبها من السوبر ماركت فتح الله. تمام. هعمل تاني طبقه واحطها عليها. هعمل كده نفس الطبقه اللي تحت ما عملتها، هفردها. تمام كده. تمام. هجيب الصينيه وهحط الطبقه دي فوق اللي انا عملتها. دي الطبقه الاولانيه، ودي اللحمه شاورما اللحمه والموتزاريلا. هناخد دي كده، بنفض بس منها كده الدقيق. وبقفل كده من على الجناب.
لو في زيادات زي كده عادي بقطعة البيتزا او بالسكينه وبحوشها كده. يعني انا حاسه ان دي زياده هحوشها عادي جدا. بحاول اقفل الاطراف كويس. بالمنظر ده. هحط على الوش جبنه موتزاريلا وحبه البركه كمنظر جميلي. هدخلها فرن بس كده تمام. هدخلها فرن على درجة حرارة 200 تمام. هتقعد حوالي تلت ساعة. لما تطلع هوريكم شكلها مع بعض. وده الشكل النهائي. بجد طعمها تحفة، طلعت جميلة قوي وابني حبها جدا. للأطفال حلوة وتغيير. لو حد ما بياكلش اللحمة من الأطفال هيحبها وهي محشية في الفطيرة دي، تغيير عن الأكل المتعارف عندنا. جربوها وقولي رأيكم في الكومنتات، واشوفكم الفيديو الجاي. مع السلامة.